صباح الخير، الساعة 8:10، الساعة 8:30 عنا الطيارة طالعة، مش طيارة، القارب طالع. انخوتت لأنه جيت لهون حجزنا اونلاين من هاي الشركة، مشان نطلع على نوسا بليدا ونزور الجزر اللي هنيك. فأعطونا هدول ال ticket ورحت على مكان اللي ما بدهم ياخذوا ال ticket مننا مشان نفوت على البوابة. زحمة زحمة، شوفوا الناس، شوفوا الناس، زحمة زحمة كثير كثير. شي ها شوف، شي مليون انسان هلا بده يروح كله على نوسا بنيدا. المهم حلقة اليوم رائعة جدا، من كلها مفاجآت من الصبح يا فتاح، يعني thank you. فرجعت على المكتب بعد ما وصلت لهنيك على عند القارب، قالوا لي انت بس ذهاب. لك يا عمي انا ذهاب واياب حاجز، طبعا حجزناها على trip online. فقال لا بدك ترجع على المكتب، انت بس ذهاب. فالله رجعنا على المكتب، قلنا لهم انه نحن بس ذهاب. قال لا هاي بتاخذها من عنا من هون ذهاب، وهنيك بترجع بتاخذ الاياب، انه هيك انه okay. ففي غبا، يعني في شوية غبا بس، ولكن المشكلة المسافة يعني بين المكتب وبين المكتب البوابة على القارب في مسافة. شوفوا الناس، شوفوا الناس. طبعا كلها مكاتب هون تحجز ticketing مشان القوارب. خليكم معنا يلا. فتحوا البوابة، لازم نلحق نفوت نعطيهم. شوفوا شوفوا هالمنظر، شوف. هاي الناس كلها فايتة. يلا حنفوت، فتحوا البوابة. دخلنا على المبنى، طلعنا درج كهربائي، مبنى طابقين، في كمان counter. أنا هلا 5 دقايق بنادي عليكم على الشركة تبعكم، شركة القارب، مش شركة السياحة، شركة القارب. هاي يمكن okay. فهاي القوارب هون، شي حلو مرتب، كله مغلق. مش انا فكرت حيطلعونا مثل قوارب تبع جزيرة ارواد. لا شي حلو والله. تمام، هلا بس نركب بصور لكم، وعلى الطريق بصور لكم، بس نوصل نكمل الرحلة. شايفين المنظر؟ كل هاي الأمم رايحة على بنيدا، وهي مدخل واحد مش كل المداخل. شو هدول راجعين كأنه. فتنا وقالوا لنا انتظروا، وقاعدين عم ننتظر شوي وبنفوت إلى القارب إلى بنيدا. بدنا شي 45 دقيقة، رح صور لكم كمان. فتحوا البوابة، وصلنا للقارب. هدول قدامي عم يعطسوا، الله يستر يطلعوا معنا بنفس القارب. فايتين على القارب. لا بس شي ابو راتب هالقوارب، شي ابو راتب، ابو راتب. خليكم معنا، ما في داعي حدا يمسكك، روح لحالك لحالك. يبس. شايفين شي حلو، ها؟ روح لإلك محل قدام، قدام عند الشوفير. روح يا اخوي روح. والله شي ابو راتب، سترات نجاة بلبسوها، شايفين؟ شو ما بقى في محل؟ سمير لقينا محل يا اخوي. خلاص اقعد هان وانا قاعد هان. يلا قعدنا خلاص منيح هيك. وصلنا على الجزيرة، أنا حطيت راسي ونمت من لما طلعنا. oops، خليكم سوا. ما إذا زحلقت إيه إيه لا تمام. شايفين على القارب؟ أقل من نص ساعة كان هون، مع إنه مسافة كبيرة. قارب مرتبة سريعة جدا. هيك المي شو صافية كمان. يلا كملي. سواقة من الشاطئ لهون، من محل ما نزلنا القارب السريع لهون. استأجرنا موتور ب100,000 روبية. ناس راجعة وناس رايحة. هاي الناس كلها جاي تصور المنظر. أول شي شايفين الناس من هون بينزلوا لتحت. Chắc được rồi đó. You can say, excuse me. You can say that. The first one is but I say this, I like it. You have to say that. You was swimming, huh? Yeah, I can say that. One. Yeah. Take a rest, man. Don't push yourself. Yeah. Không rõ. هون بجزيرة فينيدا لقينا عالم عم بيعملوا مباراة الديوك. It's okay. Kursi ambil tuh satu, pinjam kursinya tuh naik. Okay, okay. Ambil kursinya, ambil. Eh, sini, sini, sini. Ulang ya, ulang ya. Nah, nah, pelan-pelan, pelan-pelan. Apa yang mau coba? Kacang, Pak, sip, Pak. Nah, finish. Nah, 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 Let's go, let's go. Let's go, ya. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. هاي مباراة تبع ديوك. ايوه، هاي فقرة على الماشي. شاطئ محمد كولومبوس اكتشفه، لسه ما حدا اكتشفه غير كم سائح اجنبي قدامي عم يغوصوا، يمارسوا سباحة الغوص، وانا طبعا انا اللي اكتشفته مش هني. شايفين هذا الشط، نزلنا من فوق من الجبل من هنيك وصلنا لهون. طبعا هون مارسوا رياضة الغوص. شوفوا لي هالمنظر. هي اصدقائنا، وبعد ما صورنا القسم هذا اللي شفتوه الحلو، هذا مكان للغوص. نزلنا وغصنا، بس للاسف الكاميرا ما بتساعد، ما قدرنا نصور. شفنا حياة، شي سحر، شي ما بينوصف. هلا طلعنا وراجعين على بالي، مغادرين الجزيرة. أولى.